بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الدرس الأول في حساب المثلثات. درس بيتكلم على النسب المثلثية الأساسية للزاوية الحادة. في 3 حاجات أساسية في حساب المثلثات لازم نبقى عارفينها كلها. أول حاجة جيب الزاوية بنرمز ليه بالرمز ج، اللي هو عبارة عن الضلع المقابل على الوتر. تاني حاجة جيب تمام الزاوية بنرمز ليه بالرمز جتا، وهو عبارة عن الضلع المجاور على الوتر. تالت حاجة اللي هي ظل الزاوية، اللي هو عبارة عن المقابل على المجاور. وفي بعض المسائل بنقول جا على الجتا. عندنا مثلث قائم الزاوية اللي هو أ ب ج. المثلث دوت قائم الزاوية في ب، واللي مطلوب مننا إن احنا نجيب النسب المثلثية للزاوية أ، اللي هي جا أ جتا أ ظا أ، وكذلك النسب المثلثية للزاوية ج، اللي هي جا ج والجتا ج والظا ج. الجا أ اللي هو الضلع المقابل للزاوية أ على الوتر، المقابل للزاوية أ اللي هو ب ج، والوتر أ ج، يبقى ب ج على الألف ج. جتا أ اللي هو المجاور على الوتر، الضلع المجاور للزاوية أ اللي هو أ ب، والوتر اللي هو أ ج، يبقى أ ب على الألف ج. آخر حاجة اللي هي ظا أ، ظا اللي هي المقابل على المجاور، المقابل للزاوية أ ب ج، والمجاور أ ب، يبقى ب ج على الألف ب. النسب المثلثية للزاوية ج اللي هي جا ج والجتا ج والظا ج. الجا اللي هي المقابل على الوتر، المقابل للزاوية ج اللي هو أ ب، والوتر أ ج. جتا ج اللي هو المجاور على الوتر، المجاور للزاوية ج اللي هو ب ج، والوتر أ ج، يبقى ب ج على الألف ج. ظا ج اللي هو المقابل على المجاور، المقابل للزاوية ج أ ب، والمجاور ب ج. طيب تعالوا نشوف مثال على النسب المثلثية. بيقول لي في الشكل المقابل اوجد النسب المثلثية للزاوية أ وج، ومدينا عندنا مثلث قائم الزاوية. الب ج ب8 والألف ج اللي هو الوتر ب17 سنتي. قبل ما نبتدي نجيب النسب المثلثية لازم نعرف الألف ب بكام سنتي، ومادام عندنا ضلعين في مثلث قائم ممكن نجيب الضلع التالت بسهولة، هنربع ونطرح علشان ده ضلع من أضلاع القائمة. يبقى الألف ب بيساوي الجذر التربيعي 17 تربيع ناقص التمانية تربيع. لو عملناها على الآلة هنلاقيها بتساوي 15. يبقى الألف ب ب15 سنتي. طيب نجيب أول حاجة الجا ألف. الجا اللي هي عبارة عن المقابل على الوتر، الضلع المقابل للزاوية أ اللي هو ب ج، والوتر اللي هو أ ج، يعني 8 على 17. الجتا أ، الجتا اللي هي المجاور على الوتر، المجاور للزاوية أ اللي هو أ ب، والوتر اللي هو أ ج، يعني 15 على 17. الظا أ بيساوي المقابل على المجاور، المقابل للزاوية أ اللي هو ب ج، والمجاور أ ب، يعني 8 على 15، 8 على ال15. نبتدي بقى نجيب النسب المثلثية للزاوية ج. جا ج اللي هي المقابل على الوتر، المقابل للزاوية ج اللي هو أ ب، والوتر أ ج، يعني 15 على 17. جتا ج اللي هو المجاور على الوتر، المجاور للزاوية ج اللي هو ب ج، والوتر اللي هو أ ج، 8 على 17. ظا ج اللي هو المقابل على المجاور،
المقابل للزاوية ج اللي هو أ ب، والمجاور ب ج، يعني 15 على ال17 على ال8، 15 على ال8. في مثال تاني معانا بيقول السين صاد عين مثلث قائم الزاوية في عين. السين عين ب7 والسين صاد ب25. اوجد قيمة أول حاجة ظا صاد في الظا سين. تاني حاجة الجا تربيع سين زائد جا تربيع صاد. عندنا مثلث قائم الزاوية، الوتر بتاعنا ب25 وضلع من أضلاع القائمة ب7، وعلشان نجيب الضلع التالت هنربع ونطرح. الصاد عين بيساوي الجذر التربيعي 25 تربيع ناقص 7 تربيع، لو عملناها على الآلة هنلاقيها بتساوي 24. طيب نبدأ بقى نجيب الظا صاد ونضربها في الظا سين. الظا اللي هي عبارة عن المقابل على المجاور. طيب فين الضلع المقابل للزاوية صاد؟ الضلع المقابل للزاوية صاد اللي هو عين س ب7، والمجاور للزاوية صاد اللي هو الصاد عين اللي هو 24، يبقى 7 على ال24. طيب نيجي بعد كده للظا س. ظا اللي هي المقابل على المجاور، المقابل للزاوية س اللي هو 24، والمجاور للزاوية س اللي هو 7، يبقى 24 على ال7. يبقى هنضرب 7 على ال24، ف24 على ال7 بيساوي 1. يبقى كده المطلوب الأول خلص. المطلوب التاني جا تربيع س زائد الجا تربيع صاد. جا س جا اللي هو المقابل على الوتر، المقابل للزاوية س 24 والوتر 25، يبقى 24 على 25 تربيع علشان الجا هنا متربعة، زائد جا تربيع صاد جا اللي هي المقابلة على الوتر، المقابل للزاوية صاد اللي هو 7 والوتر 25، يبقى 7 على ال25 تربيع. هنربع وبعد كده نعملها على الآلة هنلاقيها بتساوي 1. في مثال تاني معانا مهم موجود في كتاب المدرسة بيقول أ ب ج مثلث قائم الزاوية في ب. فإذا كان الاتنين أ ب بيساوي جذر 3 أ ج، اوجد النسب المثلثية الأساسية للزاوية ج. هنقول الحل. هو يعني ايه الاتنين أ ب بيساوي جذر 3 أ ج؟ يعني الألف ب على الألف ج بيساوي جذر 3 على الاتنين. لو جينا نجرب نضرب نعمل المقص هنلاقي ان الاتنين أ ب بيساوي جذر 3 أ ج. طيب يبقى الألف ب لو بجذر 3 يبقى الألف ج ب2. طيب عايزين بقى ب ج، هنربع ونطرح. 2 في 2 ب4 وجذر 3 في جذر 3 ب3، يبقى الب ج بيساوي جذر 4 ناقص 3 اللي هي 1. نبدأ بقى نجيب الجا ج والجتا ج والظا ج. جا ج اللي هي المقابل على الوتر، المقابل للزاوية ج اللي هو أ ب، والوتر اللي هو أ ج اللي هو جذر 3 على الاتنين. طيب نيجي لجتا ج اللي هو المجاور على الوتر، المجاور للزاوية ج اللي هو ب ج، والوتر أ ج. ب ج على أ ج بتساوي 1 على الاتنين. الظا ج اللي هو المقابل على المجاور، المقابل للزاوية ج اللي هو أ ب، والمجاور للزاوية ج اللي هو ب ج، يبقى أ ب على ب ج اللي هو جذر 3 على الواحد اللي هي بتساوي جذر 3. آخر مثال معانا النهاردة بيقول أ ب ج د شبه منحرف متساوي الساقين. الألف د بيوازي الب ج، الألف د ب4 سنتي
والألف ب ب5، الب ج ب12 سنتي. اثبت أن الخمسة ظا ب جتا ج على ج تربيع ج زائد جتا تربيع ب بيساوي 3. هنقول الحل. هنعمل عمل اللي هو هنسقط من ألف عمود على ب ج، وكذلك هنسقط من د عمود على الب ج. يبقى الشكل اللي عندنا ألف س ص د مستطيل، وزي ما الألف د ب4 سنتي السين ص ب4 سنتي. طيب احنا دلوقتي عندنا في مثلثين ألف س ب ود ص ج. المثلثين دول متطابقين. متطابقين ليه؟ علشان أول حاجة الألف س بتساوي الدال صاد مستطيل، ألف س ص د مستطيل، يبقى الألف س بتساوي الدال صاد. تاني حاجة الألف ب بيساوي د ج، هو قال لي إن شبه منحرف متساوي الساقين. آخر حاجة إن المثلثين دولت قائم الزاوية. طيب المثلثين متطابقين، هنستنتج إيه؟ هنستنتج إن ب س قد الصاد ج. طيب احنا قلنا ان ب ج كلها على بعض ب12 والسين ص ب4، يبقى هيبقى ناقص كام من ال 12؟ هيبقى ناقص 8. الب س ب4 والصاد ج ب4. عن طريق فيثاغورس هنقدر نجيب الألف س. عندنا في المثلث ألف ب س الوتر بتاعنا ألف ب ب5 والب س لسه قايلين ب4، يبقى عن طريق فيثاغورس هنلاقي إن الألف س بتساوي 3 سنتي، وبالمثل الدال صاد بتساوي 3 سنتي. طيب نبدأ بقى نجيب الزوايا ظا ب وجتا تربيع ب. ظا ب فين الضلع؟ الظا اللي هي المقابل على المجاور. فين المقابل للزاوية ب؟ في المثلث ألف ب س الضلع المقابل للزاوية ب اللي هو 3. طيب المجاور للزاوية ب اللي هو 4. طيب نيجي لجتا ب. جتا اللي هي المجاور على الوتر. المجاور للزاوية ب اللي هو 4 على الوتر اللي هو 5. 4 على 5 لما نيجي نربعها نلاقيها 16 على 25. طيب نيجي بقى للمثلث التاني. هنجيب جتا ج. جتا اللي هي المجاور على الوتر. فين المجاور للزاوية ج؟ اللي هو 4 والوتر بتاعنا 5، يبقى 4 على 5. طيب جا ج. جا اللي هي المقابل على الوتر. المقابل للزاوية ج اللي هو 3 على 5 لما نيجي نربعها نلاقيها 9 على 25. هنبدأ بقى نشوف الطرف الأيمن. هنمسك ال5 نضربها في الظا، يعني هنضربها في 3 على 4 في جتا ج 4 على 5 على جا تربيع ج اللي هي 9 على 25 زائد جتا تربيع ب اللي هي 16 على 25. لو عملنا كل دوت على الآلة هنلاقيها بتساوي 3 أو بالاختصار